ايام ويمكن شهور، ونجحنا براش غير ولا نسكت عليه. كنفيق كل صباح كنحاول نبان عادي، ولكن في الداخل كل شي مازال كيف ما كان. كنمشي لنفس البلايص اللي كنا كنمشيو ليها، نقعد في ذاك الكرسي اللي كان شاهد علينا، ونتساءل واش فعلا سالات الحكاية ولا غير انا اللي مازال عايش فيها. الناس كتشوفني ضاحك، ولكن ما كتعرفش باللي كل ضحكة وراها ألف حكاية. كل مرة كنسمع اسمك كيوقف الوقت وكيضرب القلب بقوة. مرة شفتك بالصدفة، كنت بعيدة ولكن قريبة بزاف في الإحساس. وقفت ما عرفت واش نمشي ولا نبقى، واش نسلم ولا نخلي الذكريات ساكتة. ما كان حتى كلام غير نظرة قصيرة دازت بيناتنا. فهمت منها بلي كل واحد اختار طريقه، وانا اللي كان عمره ما غادي يرجع. رجعت لراسي وقلت يمكن هذه هي النهاية الحقيقية، ماشي ديال ذاك الليل ولكن ديال الأمل اللي كان باقي فيا. تعلمت حاجة واحدة، بعض القصص ما كتكملش، ماشي حيت ما كانش الحب، ولكن حيت القدر كان أقوى. ودابا كنعيش ولكن بنسخة جديدة مني، نسخة تعلمت كيفاش تخبي الألم وكيفاش تكمل الطريق بوحدها. ليلة الوداع ما كانتش غير فراق، كانت درس خلاني نعرف باللي بعض الناس كيكونوا غير مرحلة ماشي نهاية.